بحضراتكم مرة تانية بعد الفاصل. الحقيقة ان احنا في اخر فقرة في حلقتنا النهاردة، وهي الفقرة المحببة لقلوبنا كلنا، فقرة المطبخ. النهاردة الحقيقة ان احنا هنعمل اكلة اقتصادية وكمان صحية جدا لينا ولولادنا. منورانا النهاردة الشيف الجميلة رؤية محمد. اهلا بيكي شيف رؤية، وحشتينا حبيبة قلبي. اهلا وسهلا بيكي وكل القائمين على البرنامج وكل السادة المشاهدين في بداية كلام. اهلا بيكي، منورانا دايما. قولي لي بقى النهارده هنعمل ايه بقى؟ النهارده ان شاء الله احنا فكرنا بقى نعمل اكله اقتصاديه وكمان هيلسي، بما اننا احنا هيلسي زي بعض. احنا يعني خلاص. فالنهارده هنعمل صدور دجاج تمام مشوي على الجريل، وهنعمل مكرونه برضو، وهنعمل كمان صوص سلطه الترتار. حلو قوي. تمام. نبدا بايه؟ هنبدا الاول بصدور الدجاج. اول حاجه هنا هنفضل طبعا الزبادي. ممكن ننقل المكونات هناك. تمام. تمام. قولي لي الاول المكونات بتاعه الوصفه بتاعتنا. المكونات الوصفه هنعمل زبادي، هنختار مثلا كوبايه زبادي تمام. او ممكن نستبدل حليب. هنحط كمان معلقه هنا من السبع بهارات، او لو في توابل بتاعه الدجاج هنحط توابل الفراخ العاديه. تمام. هنحط مثلا نص معلقه كده. اوكي تمام. وهنحط كمان رشه زعتر، وممكن نحط روزماري، بس انا ما بفضلش الروزماري عشان ممكن يقرش تحت السنان كده، مش هيبقى لطيف. فاحنا هناخد رشه صغيره. المقادير نازله معانا على الهواء دلوقتي. تمام. هحتاج بس كده، وهنحط هنحتاج فصين من الثوم مفرومين. يعني احنا كده حطينا الزبادي عليه السبع بهارات او بهارات الفراخ. تمام. وعليها رشه زعتر وثوم. تمام. وهنحتاج كمان الفلفل الاسود والملح. اوكي تمام. فلفل متهيألي مكونات بسيطه قوي. بسيطه جدا. وكمان زي ما قلت لك ده هيلسي، يعني تنفع على اللي هم ماشيين على النظام الغذائي، وينفع كمان يلعبوا رياضه. طبعا صدور الفراخ فيها نسبه بروتين عاليه. طبعا. تمام. بس هنحط الملح برضو، رشه ملح ده. وهنبدا معلش معلقه. اوكي. نقلب المكونات دي مع بعض. تمام. بس كده، هي بس كده دي التتبيله. بس كده التتبيله. طيب لو حد ما عندوش بقى هنا اقول لك على تركايه حلوه جدا. هنحط طبعا مستردة بعد اذنك، معلقه صغيره حلوه، بتدي طعم حلو قوي طبعا. هو المستردة مش تفضل ان هي تتحط للحوم، هي تتحط للاسماك، بس احنا برضو هنخرج بره الصندوق خالص، تدي تيست كده للأكل. هنخرج بره الصندوق خالص. تمام. وهنحط كده معلقه مستردة. وتعالي بقى للافتكاسه او الحاجه اللي احنا هنعملها النهارده. وطبعا هتساليني ليه. اعرف الاول وبعدين اسالك ليه. ايه هي بقى؟ هنحط هنا صودا بطعم البرتقال. تمام. ليه بقى؟ قولي لنا بقى ليه. عشان تفرتك الانسجه. اوكي. زي الخل كده، بديل للخل مثلا. البلاد لا، ده عشان تفرتك الانسجه. في البلاد الغرب بره ممكن يستخدموا الخمور، يستخدموا، بس احنا عشان طبعا بلد اسلاميه، الفراخ بلد اسلاميه، فطبعا ده محرم جدا، مش هينفع. فاحنا هنفتكس بقى وهنطلع بره الصندوق زي ما قلت لك. وهنحط ميه غازيه بطعم البرتقال. وهتدي طبعا معايا كمان طعم مختلف. مختلف، وهتفرتك الانسجه بتاعه الفراخ نفسها. يعني انا دلوقتي اراهنك ان التتبيله دي بدل ما تقعد ساعتين 3 هتطلعي من التتبيله لو انت مستعجله في لحظه هتلاقيها استوت. حلو قوي الكلام ده. طيب لو انا دلوقتي مثلا عندي طبعا هي المكونات بسيطه قوي. تمام. لو ما عنديش مثلا زبادي، ممكن استبدله مثلا بلبن رايب، حليب عادي. حلو قوي الكلام ده. حليب عادي. هنحط كده جريلايه، خليها تسخن. ومهم جدا ان الجريل او الطاسه اللي هتعملي فيها او الاناء اللي هتعملي فيها يسخن كويس جدا. علشان خاطر طبعا سلامه الغذاء وكده. لا، وعلشان كمان اللحوم ما تلزقش. يعني لو انا حطها ومش واصله لدرجه حراره معينه بتلزق مني برضو. تمام. لا وكمان هتدي صدمه كويس. بدور لك على شوكه. طيب. تمام. هنحط رشه زيت. رشه زيت. اوكي. طبعا بما ان الاكله صحيه فمش هنكتر خالص الزيت. تمام. وهناخد هنا معلقه من الزبده، عشان طبعا لو حطينا الزبده لوحدها تتحرق، مفيش زيت هتتحرق معانا. تمام. اوكي. لا والزبده كمان بتدي تيست كده للاكل. تمام. بيبقى حلو قوي يعني. تمام.
انا عايزه بس حاجه امسك بيها. هو انا الحقيقه مش لاقيه شوكه. خلاص مش مهم. هنقلب بدي. هنتصرف. يعني احنا هنطلع من التتبيله دي، انا يعني المفروض في العادي نقعد في التتبيله ساعتين او حاجه، اقل حاجه. لا دي بقى علشان الصودا اللي حطيناها هتفرتك الانسجه بتاعت الفراخ. اول ما تطلع هدوقك دلوقتي وهتقولي رايك بقى. هقول لكم بكل صراحه. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا صوت التش دي هي دي المطلوبه يعني. انا الحقيقه من الناس اللي يعني بحب قوي الاكل الصحي. الاكل الصحي كمان بيبقى في طرق عميله سهل قوي. تمام. وهو مفيد جدا، يعني انا باخد كل احتياجات جسمي في الاكله بتاعتي، مش شرط بقى اقعد طبيخ وتقليه والحاجات التقيله دي اللي يعني في ناس كتير طبعا بتحبها. تمام. ولكن انا بشوف ان الاكل الصحي ده سهل وسريع ومفيد جدا للجسم يعني. طيب مظبوط. دلوقتي بقى نخش على المكرونه. اوكي. اسم المكرونه اليو. تمام. يعني مثلا اختصارا يعني الكلام عشان ستات البيوت مش هتعرف المعنى. مكرونه هتبقى بالزبده وبالثوم بس كده. بس كده. جميل قوي قوي الموضوع ده. هنسخن طبعا الحله بتاعتنا. مهم برضو تسخن كويس زي ما احنا اتفقنا. حلو قوي يا جماعه. شم طبعا الريحه دي. انا بحب الاكل ده الحقيقه. هو انا شخصيا انا رياضيه جدا يعني، فانا عايشه تقريبا على الاكل ده يعني. اهم حاجه في حياتي صدور الفراخ تتشوي وزي الفل كده. جميله جدا يعني، حتى تحسي ان الريحه اصلا ملت الاستوديو الحقيقه يعني. الحقيقه ان الفراخ دي مش هتطلع النهارده من على الكاونتر ده يعني. تمام. احنا هنسخن دي كويس. هنحط برضو معلقه من الزبده. اوكي. وهنحط فصين من الثوم مفرومين. بس نستنى بس الزبده تسخن كويس. الثوم ده في اي اكله بيدي تيست حلو قوي، بيبقى الحقيقه خطير تمام يعني. مظبوط. ده غير ان هو مفيد على فكره. هو مفيد عشان في ناس كتير مش بتحب تحط في الاكل ثوم فعلا. هو بيدي تيست وكمان بيدي طعم يعني ريحه كويسه ومفيد للجسم. مفيد جدا. هنحط كمان هنضيف ليها زعتر. هو المفروض برضو نحط روزماري، بس انا ما بفضلش الروزماري مش في كل حاجه عشان ما يجيش تحت السنان كده. بصي خلينا نقول ان هو اللي بيحب الروزماري في الاكل يحطه، اللي مش بيحبه بلاش يعني. من غيره خلاص هتبقى الاكله زي الفل. بصي بقى في هنا حاجه، هنا الجريلا عندي مضلعه شويه. تمام. طب لو انا مثلا في ست البيت عندي موجوده ومش عندها الجريلا دي وعايزه تاخد التعريجات دي، تعمل ايه؟ هتجيب سكينه وهتدي شرايح كده على الهامش من فوق. اوكي. بزاويه مثلا 90، وتقلب الجنب التاني وهتدي برضو بزاويه 90. تمام. وهتحطها على طاسه عاديه جدا، هتديكي نفس التعريجه اللي انتوا شايفينها دلوقتي. بص يعني كل حاجه ليها حل يا جماعه يعني، محدش يأزم الدنيا خالص. الريحه حقيقي خطيره. ايه رايك؟ خطيره. تخيلي دي بقى لو قعدت كمان ساعتين في التتبيله اصلا يعني. هي الريحه كده من غير اي وقت. الصودا دي يعني هي بديله فعاله جدا وهتسرع معاكي الوقت، خصوصا ساعات لما بنبقى قاعدين في البيوت ممكن فجاه يجي لنا ضيف مش عارفين نتصرف ازاي. فانت ممكن تستخدمي الحاجه دي في 5 دقائق. مسافه مثلا لما تعمل كوبايه شاي، تطلع الحاجه الساقعه، تطلع اي حاجه في لحظه هتقدم له وجبه سريعه. واحيانا فجاه جعانين فجاه بدون اي مقدمات. الشتاء كمان داخل علينا والجوع بقى كتير، وبنقعد داخلين طالعين على المطبخ طول الليل. توم. طبعا ريحه الزبده مع الثوم، هي الروايح كلها يا جماعه طالعه خطيره الحقيقه. طبعا خلاص كده هنقفل النار، مش محتاجينها تاني. هنحط رشه صغيره من الزعتر. اتفرجي بقى على الريحه اللي هتطلع اكتر واكتر. هي ريحه اوريدي طلعت، وريحه الزبده لوحدها خطيره يعني. دي مش محتاجه تزودي لها ملح او فلفل او اي حاجه. المكرونه احنا لما بنيجي مسلوقه بالملح. مسلوقه بالملح. اوكي.
تمام. انا بدي جداً. التقليبه للمكرونه على النار ولا انت خلاص طفيتي النار؟ لا خلاص طفيت، يعني خلاص كده النار نطفيها بس كده. تمام. احنا بس كنا عايزين نطلع الريحه بتاعه الثوم بالزعتر ونقلب فيها المكرونه، هي اوريدي مستويه ما فيهاش اي حاجه. وبس سهله وسريعه وبسيطه. ابسط من كده وحاجه هيلسي بقى للي بيلعب رياضه، للي عايز يعمل دايت، للي ماشي على النظام الغذائي. ايوه فده مفيد جدا ليه. دايت ورياضه ودايت محدش ليه حجه معانا اهو. طيب احنا محتاجين نقلب الفراخ عشان ريحتها طلعت. هي كمان صدور ما بتاخدش وقت في التسويه. دي حقيقه. مش شرط كمان ان انا ابقى مقطعاها تخينه، يعني انا ممكن التقطيعه دي كويسه قوي علشان تبقى سريعه السوا ويبقى قلبها مستوي حلو. مظبوط. انا مبسوطه يا جماعه بالاكل ده، انا مبسوطه جدا الحقيقه يعني. بألف هنا. ميرسي يا شيف. خلاص المكرونه كده خلصت. تمام. هنحطها بقى في طبق التقديم. ممكن نزينها باي حاجه خضراء موجوده عندنا. شويه بقدونس فريش كده، ممكن عود نعناع ريحان تديها ريحان جميله قوي. حاجه شيقه. الحقيقه ما بقولك انا من مدرسه الاكل ده قوي، فانا مبسوطه الحقيقه يعني. تمام. هنقدم بقى اوكي. انا ممكن اساعدك. هنشيله عادي بيحصل عادي كلنا هذا الشخص في المطبخ. تسلمي. اوكي ممكن نشيل اوكي. انا واحده من الناس علشان ادخل المطبخ اعمل اكله لازم اوسخ المطبخ كله. هنديها بقى حاجه كده تكسر اللون ويدي شكل حلو، شويه شبت، اي حاجه خضراء. تمام كده الطبق ده خلص. تمام. لو عندي بقى شويه مشروم وحطيتهم مع المكرونه مفيش مشكله، يعني المكرونه بتحب اي حاجه معاها. لو انت حباها خلاص هي دي كده تمام زي ما انت اهو. عايزاكي تدوقي بقى، عايزاكي تدوقي وتقولي. انت بتغريني على الهوا. لازم بس انا مش لاقيه شوكه. لازم تدوقي وتقولي رايك. طيب طب خلينا نطلع فاصل بقى ونبقى ندور على الشوكه. طيب خلونا نطلع فاصل سريع ونرجع مع بعض نكمل كلامنا مع شيف رؤية ونشوف هنعمل ايه تاني النهارده. احنا مستنيين حضراتكم في الفاصل. ما عملناش اي حاجه الحقيقه، بس الشيف رؤية طلعت لنا صدور الفراخ المشويه او الستيك المشوي. عايزين يا شيف رؤية بس الاول نفكر المشاهدين احنا كانت مكوناتنا ايه في الستيك علشان يطلع بالحلاوه دي. تمام. كانت مكوناتنا كوبايه زبادي، ممكن نستبدل كوبايه من الحليب. تمام. وهنحط كمان معلقه صغيره من المستردة، هنحط رشه زعتر، واللي حابب يفضل الروزماري عادي مفيش مشكله، بس انا زي ما قلت ما بفضلوش عشان ما يجيش تحت اسناننا ويضايقنا يعني. اوكي. تمام. ورشه فلفل اسود، رشه ملح. طبعا نسيت ان انا اقول لكم ان لكل 1000 جرام من البانيه بنحط له 11 جرام من الملح. تمام. لكن ده مقدار الملح المظبوط. تمام. ده بالنسبه الريسبي بتاع الشيفات يعني بتاعنا وكده، لكن ستات البيوت طبعا هو على حسب مقدار الاسره بتاعتك، فانت بتحطي المعيار اللي يناسبك انت. ممكن رشه كده بسيطه. ده احنا بصي بالنسبه بقى للستات خلاص احنا ايدينا خدت على اللي بنشوفه قدام عينينا، يعني عارفه اللي هو انت شايفه المقدار بتلاقي ايدك تلقائي بتحط الملح يعني. لكن بقى لو انت عايزه تمشي على الريسبي او تمشي على النظام المظبوط تمام، فانت لكل 1000 يعني جرام من 1000 جرام اللي هو كيلو اللي هو الكيلو هتحطي له 11 جرام من الملح تقريبا. قد ايه؟ معلقه صغيره ولا معلقه كبيره؟ معلقه كبيره. اوكي تمام. طيب حطينا الزبادي والمستردة. بالظبط. الزبادي والمستردة، الفلفل الاسود،
جدا، وحطينا رشه من الزعتر، وزي ما قلت الروزماري حسب ما انت تفضلي. وعلشان كمان لو مستعجله ونفرتك الانسجه دي هنحط لها شويه ميه غازيه او اي صودا بطعم البرتقال. دي التريك اللي انت قلت لنا عليها اللي انا قلت عليها، عشان طبعا احنا في بلد عربيه فما ينفعش ان احنا نستخدم اي حاجه من الخمور الموجوده بره في الغرب. تمام. هناك عندهم الحاجه دي محلله، فاحنا احنا عندنا البديل، يعني احنا الحقيقه بنعرف نتصرف، يعني احنا بنحب نتصرف. طيب خلينا بقى ندخل على السلطه اللي هنقدمها جنب الوصفه بتاعتنا النهارده. هنعمل سلطه التورتار. المفروض تتكون من المايونيز، تمام، لكن احنا هنخرج بره الصندوق خالص وهنعمل حاجه اقتصاديه، كوبايه زبادي وهنبقى خيار وهيبقى الشبت، تمام، لكن كده الصح بتاعها هو المايونيز مكان الزبادي. تمام. طيب. فاحنا هنبدا كده هنقطع بس الخيار قطع صغيره شويه. تمام، اتفضلي. يعني هيبقى ده خيار مخلل. تمام، هنقطعه بالشكل ده. طيب هي كده الوصفه اساسها ان الخيار اللي يكون معايا مخلل، يعني ما ينفعش خيار عادي اخضر احطه في الوصفه. خيار مخلل والشبت وكوبايه الزبادي، او لو انت بقى الدنيا حلوه معاكي حطي المايونيز اللي هو الاصلي بتاعها. اوكي. طيب احنا علشان برضو بقى ايه نكمل وصفتنا اقتصاديه، قولي لنا بقى ازاي نخلل الخيار في البيت بطريقه سريعه وسهله. هنقطعه شرايح بالشكل ده، شويه ميه سخنين، شويه ملح وشويه سكر وخل، ولو انت حابه تضيفي مثلا ليمونه مفيش مشكله، فص ثوم، بس كده. تاني ميه سخنه سكر وملح، مع شويه رشه سكر صغيره. تمام. وهتحط شويه ملح وخل. لو حابه تحطي نص ليمونه، عصره نص ليمونه، حطي عصره نص ليمونه. واحط عليه احط الخيار والميه سخنه. الميه تكون سخنه. تمام. او حطيه مثلا كده وتشغلي الميه عليه يا دوب يغلي عليها غلوه واحده بس. وتقفلي عليها على طول. تمام. بعد قد ايه بقى يطلع لي مخلل؟ ده هو في ساعتها. اوكي، يعني انا بعمل كده الخيار بيتخلل في نفس الوقت. انت الميه سخنه. لطيفه قوي، حاجه سريعه. انا معلومه انا اول مره اعرفها الحقيقه. حبيبتي حاجه سريعه. وعلى فكره المطاعم بره بتوع السوري والكلام ده هو شغالين دي الطريقه بتاعتها. طبعا المطعم ومحتاجين حاجات في السريع. فده طيب يعني احنا كده مكونات الوصفه كلها عندنا سهله وبسيطه، ما حدش يقول ما عنديش خيار مخلل، احنا هنخلل الخيار واحنا واقفين في المطبخ. طيب انا شايفه عليه حاجه حمراء، ده ايه؟ ده بقى شطه. لو انت حابه حامي او حاجه اللي عايز يدلع نفسه او يحب الحراق بقى يبقى ايه، ده بقى على حسب الاختيار. بالظبط. في ناس بتحبه يكون سبايسي شويه فبتضيف له اي شطه كده مفرومه، وكمان عشان يدي لون حلو. تمام. طب بما ان احنا بقى دخلنا في المخللات، قولي لي طريقه تخليل الفلفل. نفس الكلام؟ الفلفل ممكن بقى في حاجه حلوه فتديكي طعم وتست حلو قوي. ممكن عارفه الشرش بتاع الجبنه، الشرش بتاع الجبنه دي بتجيبيه وتجيبي شويه ملح. وطبعا في ناس كتير ما تعرفش النسبه بتاعه الملح ازاي، فاحنا بنختبره او بنعمل له تيست ببيضه. يعني ايه البيضه؟ بيضه عاديه. يعني انا بحط البيضه في ايه؟ اعمل لها في الميه بتحطيها عليها ميه طبعا بتكون مغليه. اهم حاجه تغلي وتسيبيها لحد ما تبرد. لا استني، انا تهت منك. انا هغلي ميه عاديه ولا ميه الجبنه؟ لا بصي، دي حاجه ودي حاجه. اوكي تمام. انت ممكن تجيبي ميه عاديه لو انت عايزه تعملي انت قلتي الفلفل. تمام. تغلي الميه وتسيبيها تبرد. تمام، حلو. اي نوع مخلل انت عايزه تعمليه. تمام. دي مهم جدا. بتحطي الملح بتاعك. طب انا دلوقتي عايزه اشوف الملح بتاعي مظبوط، بختبره بايه؟ بالبيضه. تجيبي بيضه نيه. تمام. وتختبري بيها. تمام. بتحطي البيضه، لو سقطت منك خالص تمام يبقى ايه الملح بتاعك كده هتلاقيه دلع شويه. اوكي. تمام. لو جت في النص كده يا دوبك عامله كده من فوق، يبقى كده الملح بتاعك مش مظبوط. لو طلعت فوق خالص كده ملح مظبوط. تمام. دي الميه اللي انا حطيت فيها الملح. دي الميه اللي انت حطيتي فيها الملح. تقدري تخليلي عادي براحتك خالص. طب انا عايزه اتلاشى كل ده، اعمل ايه؟ ممكن استخدم حاجه تانية. هنعمل الميه الشرش بتاع الجبنه. هو طبيعي اوريدي واخد الملح بتاعه المظبوط جدا. تمام. والتست بتاعه هيكون مظبوط جدا. هتقطعي اي حاجه عندك، خيار، فلفل، جزر، اي حاجه من الحاجات بتاعتك دي. تمام. هتقطعيها ونحطها وترميها فيها. بس كده. حابه انت تحطي شويه شطه، تجودي من عندك حاجات من دي. يعني الموضوع بسيط، بس احنا اللي بنبقى مكبرين الموضوع. انا بالنسبه لي المخللات دي حاجه صعبه جدا الحقيقه. لا مش صعبه ولا اي حاجه. تمام. هنحط بقى الزبادي. اوكي.
معلقه بس. اتفضلي. تمام احنا خلصنا. احنا خلصنا. وهنحط كمان شبت. احنا ممكن ندي كمان رشه شبت. هندي رشه شبت هنا وهندلع الدنيا دلوقتي. طيب نقدم السلطه هنا. وخلاص كده السلطه بتاعتنا بسيطه قوي، بسيطه وشايم ريحتها تحفه. كل ما هو فيه اخضر جميل ومفيد. جميل، جو جرين يا جماعه، يعني كل ما فيه اخضر مفيد وصحي وكل حاجه بتبقى لطيفه قوي. عشان ايه؟ نكسر اللون ده ويدي كمان شكل حلو وبس. يعني انا مش عارفه اقول لك ايه، الاكل حلو قوي، بسيط قوي، وكلها مكونات بسيطه جدا، وكلها من عندنا في البيت. يعني صدور الفراخ، مكرونه، زبادي، الخيار كمان ملناش حجه، اتعلمنا ان احنا نخلله. فالحقيقه تسلم ايديكي يا شيف رؤية، نورتيني وشرفتيني، واكل حلو وصحي. وان شاء الله نستنى بقى المره الجايه تعمل لنا بقى حاجه مفاجاه، بقى حاجه جديده خالص ان شاء الله. شكرا جدا لوجودك معانا، شرفتينا يا شيف رؤية. اهلا بيكي، وانا مبسوطه جدا وبشكر الساده، كل الساده القائمين على التصوير واللي قائمين على البرنامج بدايه الكلام، وبشكر جدا كل الساده المشاهدين في قناه الحدث بدايه الكلام، واشوفكم ان شاء الله في حلقه جديده. شرفتينا. الحقيقه ان احنا خلصت فقره المطبخ بتاعتنا النهارده، وكمان خلصت حلقتنا. اتمنى تكون حلقتنا النهارده عجبتكم واستفدتوا من فقراتنا النهارده. هنستنى حضراتكم بكره ان شاء الله على الهواء الساعه 3. كنت معاكم إيرلين نجيب. باي باي.